انزل انت انزل انزل اطلع. ويلكم. ازيكم يا جدعان عاملين ايه؟ دلوقتي يا جدعان احنا هنلعب باركور وهنطلع مكان عالي فشخ، اللي هو المكان اللي ورانا ده. ايوه هو الحته دي. اوكي مش عارف اشاورها بس هي حته عاليه كده هنطلعها فوق انا وعماد. يا عماد جاهز؟ نفسي هنتشقلب. عايز تقول لهم حاجه؟ ايه يا اسطى؟ عرف عن نفسك. لا ده محمد يا جدعان بيتشقلب في الجو من مكان عالي. يا عم انت هتفتح. يلا يا ابني يلا يا اسطى نطلع نلعب باركور بقى يا جدعان. فيديوهات الباركور جايه في الطريق. خد السيلفي خد السيلفي. خليك مش شغال. هي شغال. صورنا ولا نازل؟ بيصور بالكاميرا ولا عادي؟ دلوقتي يا جدعان عمكم موسى اهوت ورايا انزل اطلع. مسكنا يا جدعان. حلوه المسافه اللي احنا اتمسكنا وانا اتمسكتش. ايه رايك كنت اتمسكت؟ حاولنا يا جدعان نقول للراجل اللي احنا كنا بنتصور وهو مش مصدق طبعا، كان هيستعمل معانا العنف. هو ورا وجاي ورانا. اوكي تنسوش تعملوا لايك سبسكرايب كومنت تدوسوا على السوشيال ميديا بتاعتي فيسبوك تويتر انستجرام. كنت مع موسى محمد. استنوا الفيديو الجاي اللي هو قريبا جدا قوي. السلام عليكم.